لا يستغرب في ظل التشنج الرياضي الحاصل في هذه الأيام أن يسخر المشجع الهلالي من نظيره النصراوي بعبارة جحفلي فيأتيه الرد بسدني. لكن أن ينشر مقالا صحفيا في صحيفة تتبع لمؤسسة إعلامية عريقة بعنوان جحفلي كاستخدام لهالمفردة الترميزية لما يحدث بين الجماهير، فقد يكون ذلك مستغرب من البعض بينما يرى البعض عكس ذلك. معنا مالك الروقي وكاتب هذا المقال. مالك، كيف تشوف الموضوع؟ بالفعل يوسف، هذا المقال أثار الكثير من الجدل وخصوصا في الأوساط الإعلامية. الكثير قالوا أن هذا المقال غير مهني وخصوصا في العنوان. صاحب هذا المقال يتواجد معنا الآن وهو الكاتب المعروف فهد الروقي. أستاذ فهد، أهلا وسهلا بك. حياك الله. أستاذ فهد، الكثير من الإعلاميين وخصوصا النصراويين تحدثوا أن هذا المقال غير مهني ومن المفترض أنه كاتب في جريدة محترمة ألا يكتب هذا العنوان خصوصا. كيف ترد؟ المقال دائما لا يؤخذ من عنوانه فقط، المقال يشرح العنوان، الكلام كان واضح جدا ولا في أي تجاوزات. الغريب انه اسم لاعب اصبح شيء مستفز او انه كأنه في إساءة، وهذا الأمر يعني يدل يعني ياخذنا على أبعاد مختلفة جدا على موضوع انه مسألة الدعابة او محاولة استفزاز المنافس في كرة القدم. احنا نسميها مصطلح الشعبي الطقطقة، هو موجود في الوسط الرياضي. في العام الماضي مثل هذه الأيام تحديدا كانت تجاوزت الحدود مسألة طقطقة النصراويين كجماهير على الهلاليين. ما حدث العام الماضي انه كل الاعلام، مش كل، جل الاعلام الاصفر بما فيهم حتى اعضاء منسوبين للاداره او اعضاء شرف مارسوا الطقطقة على جماهير الهلال في امر لا يعنيهم بتاتا. يعني هنا في ازدواجية معايير، هنا في مبادئ مطاطة. هذا الشيء الموضوع اللي كان اعتمدت عليه المقالة. المبادئ المطاطة تقول إذا أنت أقريت بهذه التصرفات في العام الماضي فمن المنطقي أن تقر بها هذه المرة، خصوصا أنه في الهلال في هذه المرة هناك معيارين مختلفين جدا. الأول أنه الجماهير الهلالية فقط هي من مارست مثل هذه الظاهرة ومثل هذه المداعبات. اثنين، انها تفتخر بمنجز لفريقها. هذا الحديث وهذا المقال خصوصا ياتي بعد عدد من المقاطع اللي انتشرت في الشوارع العامه. نشاهد جمهور نصر او جمهور الهلال بمعنى اصح يصورون مع لعيبه النصر ويقولون جحفلي. هذه الحاله انت تعتقد انك ما تساهم فيها؟ وش التجاوز اللي حدث؟ اسم لاعب. ليش صار اسم اللاعب هذا مثير بالطريقه هذه؟ ليش يستفزهم؟ هنا يسال النصراويين وهم اهل الدار، وسبق انك كتبت تحذيرا لهم، خلوا الامور تعدي. هي فتره طقطقه بين الجماهير، لا تتجاوز هذا الحدود. مساله أن تدخل فيها الجوانب الرسميه ويدخل فيها الاعلام، خلينا نسميه الميت دماغيا. اعلام ميت دماغيا، يعني يخرجون في فترات. يعني حتى استغرب انه في ناس الى الان باقيه تتعامل مع هذه الفئه من الاعلاميين على انها فئه لها راي يؤخذ به. لكن اذا تحول الاعلامي الى انه يتلقى الاوامر وينفذها، هنا انعدمت صفه المصداقيه لديه تماما. الإعلام النصراوي خصوصا نتكلم، أنت دائما تنتقده بشكل متواصل، بل أنك لا تشارك في البرامج التي يشاركون فيها. لا مثل المريسل مثلا، أنت ما تشارك في برنامج موجود في المريسل، لماذا؟ شوف، موضوع الأسماء أنا أتجنبها، لكن مسألة أنه أنا لا أشارك أو أتقاطع مع، أنا أرى أنه كرة القدم لا تفرق العقلاء، ولا يمكن بأي حال من الأحوال أنه أقاطع أي جهة إعلامية أو أي برنامج لمجرد عدم المشاركة. أحيانا يكون عندك علامات استفهام على أسماء معينة لا ترى فيها القدرة على أن أو تصنيفها على أنه إعلامي أو مفكر أو صاحب رأي إعلامي. الكثير يقول أنه أنت خايف منهم، والبعض الآخر يقول أنك مش شايفهم شيء. أنت وش شايف؟ مسألة الخوف هذه مسألة ما هي موجودة في كرة. هل أنت مش شايفهم شيء؟ مش مسألة أنه مو شايفهم شيء. أحيانا صاحب ما عنده فكر، ما عنده فكر أساسا تناقشه، أنت تضيع جهدك، أنت تؤشر للقمر والأحمق ينظر إلى إصبعك. من الطبيعي جدا أنك يعني لا تتجادل مع هذا الأحمق. المشجع في الشارع السعودي يتكلم عن الضيوف الذين يأتون في البرامج الرياضية ويقولون أنهم أصلا البرامج ما تجيبهم إلا لأنهم متعصبين، وأنه قد تكون شبه صفقة بين المذيع وبين الضيوف، أنه كل ما زاد التشنج كل ما زادت أسهم هذا البرنامج. أنت تستضاف، هل أنت خارج هذه التهمة؟ مش خارج التهمة. لمن يرتضي لنفسه أن يكون أداة تمثيلية حتى لبرنامج، هو ارتضى لنفسه في موقع ذل. أنا أعتبر هذا موقف ذل. أنت تستضاف لرأيك. نتكلم عن دخول المرأة للملاعب.
السوبر السعودي شاهدنا دخول للمرأة السعودية في الملاعب. فهد الروقي ردة فعل لم تكن كردة فعله سابقا عندما دخلوا أو عندما كان هنالك تصاريح أنه ممكن يدخلوا في الملاعب السعودية. هل لأنه الهلال فاز فهد الروقي ما تكلم؟ من يصل به التفكير إلى هذه النقطة هذا نقطة خطيرة جدا. نحن نكلمكم بلسان معارضين. أنا عارف، أنا ما أتحدث عنك، أنا أتحدث عن بشكل عام. أولا من تلوم؟ لا اتحاد القدم ولا أي جهة مشرفة لا تستطيع أنت تحكم قوانين البلد. لكن متى تلوم؟ لو كانت هذه المباراة عندنا في كل ملاعب الدنيا حتى الدول المحيطة والقريبة جدا والملاصقة قد تخرج المشجع أو المرأة السعودية وتشاهد، وشاهدنا سبق وأنه شاهدنا في مسألة التبرج. الأخطار الجسيمة اللي كانت لي ردة فعل أحيانا تكون عنيفة، الأخطار الجسيمة الناتجة عن حضور المرأة للملاعب في المملكة العربية السعودية تحديدا. أخيرا كلمة توجهها للإعلام النصراوي. اتقوا الله في أنفسكم. أستاذ فهد شكرا جزيلا لك. وايضا زميل مالك الروقي وزميل بسام الدخيل وايضا الكاتب فهد الروقي، ونوجه رساله بخصوص التعصب الرياضي. سيدني ولا جحفلي، اهم شيء الاخلاق الرياضيه، شجع اللي تبي بس حب كل اللي تشجعهم. في امان الله. عندك مكملين معاكم.